بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المستمع الكريم، يدور حديثنا اليوم بإذن الله حول حق المساواة بين الناس، وكيف نظر إليه الإسلام، وما هي النصوص الشرعية التي تدل عليه، كما سنحاول إبراز بعض المواقف التي تثبت تطبيق المجتمع الإسلامي لهذا المبدأ قبل أن يلتفت العالم إليه. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه، وبعد. إخوة الإسلام، يعد حق المساواة أمرا جوهريا وأساسيا جاء به الإسلام، سواء في نطاق العبادات أو المعاملات أو نظام الحكم، وهو يتعلق بالنظر إلى الإنسان نظرة تعلو فوق فوارق الجنس واللغة والعنصر، فقد جاء الإسلام والعالم يعيش في ظلام العنصرية، فهذا أسود وهذا أبيض، وهذا حر وهذا عبد، وهذا عربي وذاك أعجمي. فجاء الإسلام ليقضي على هذه الظاهرة الملعونة ويبين أن الناس سواسية، فقال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. فالمساواة أصل، والتعددية أصل، والهدف التعارف، ومعيار التفاضل هو التقوى. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، إن ربكم واحد، وإن أباكم واحد، كلكم لآدم، وآدم من تراب، لا فضل لعربي على أعجمي، ولا لأعجمي على عربي، ولا لأحمر على أسود، إلا بالتقوى. فالإسلام نادى بالمساواة والتعددية منذ أكثر من 1400 عام، ذلك الشعار الذي يرفعه ساسة العالم وأصحاب الرأي الآن، ويقولون بضرورة التسليم باختلاف رؤى الناس ومذاهبهم في الفكر والعمل. هذا ولم تكن التجربة الإسلامية في تطبيق مبدأ المساواة قاصرة على التأصيل النظري، بل كانت تطبيقا عمليا. فهذا بلال الحبشي عبد الأمس يرفع الأذان فوق الكعبة يوم فتح مكة بأمر الرسول صلى الله عليه وسلم، ليكون إعلان التحرير على يديه، ورفع راية الإسلام بواسطته، حتى لا يجرؤ أحد بعدئذ أن يثير قضية الملونين أو الأرقاء في الإسلام. كما ساوى الإسلام بين الحاكم والمحكوم، فقد قال سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه عندما ولي الخلافة قولته المشهورة: إني وليت أمركم ولست بخيركم، فإن أحسنت فاتبعوني، وإن أسأت فقوموني، القوي فيكم ضعيف عندي حتى آخذ الحق منه، والضعيف فيكم قوي حتى آخذ الحق له. وذكر الخليفة الأول لرسول الله صلى الله عليه وسلم أساس طاعة الناس له وربطها بطاعة الله، فقال: أطيعوني ما أطعت الله ورسوله، فإن عصيت فلا طاعة لي عليكم. وإذا نظرنا في التراث الإسلامي سنجد العديد من المواقف التي تبرز تطبيق مبدأ المساواة بشكل ملفت ومبهر، ومن ذلك مثلا ما جاء في الحديث الصحيح أن امرأة من بني مخزوم سرقت، فأهم قريشا ذلك، وأرادوا أن يشفعوا لها عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنها كانت من بيت شريف، فقالوا: ومن يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالوا: ومن يجترئ عليه إلا أسامة بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكلمه أسامة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتشفع في حد من حدود الله؟ ثم قام فخطب فقال: إنما أهلك الذين قبلكم
أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه، وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد. وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. نعم، هذه هي المساواة التي طبقها الإسلام في شتى فروع الحياة. وفي الختام نسأل الله العلي القدير التوفيق والسداد، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.